يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله أكبر لا إله إلا الله أكبر لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد لا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق
اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان